اليوم الوطني العراقي شوكت؟ انا احتفلت فيه بس ما اعرف بيا يوم. شهر. 1/10. شلونك؟ هو بشهر العاشر بس. بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، جيتكم، لا تطلع، تعال تعال، لزمون واحد، بس دقيقة. اليوم الوطني العراقي شوكت؟ اقول ليش تسال اسئله؟ احنا نسال يعني في شيء شخصية دخل. على اسئلة. لا، اسئلة كلش صعبه. صعبة؟ شنو رايكم بالتعليم بالعراق؟ لا والله مو زين. لا زين، لا الصراحة متوسط إلى منحدر. مين القطة دي؟ منحدر. تعرفين علي الوردي؟ اول مرة تسمعين بعلي الوردي؟ اللهم ارضى عليكي، اللهم ارضى عليك يا اختي باكنان. هاي لازم نضيفها ذيك الحلقة. كلمة مبروك بالانجليزي. مبروك. مبروك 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 مبروك. مبارك بالأصح. يعني المبروك نلغيها؟ إيه. الغوا المبروك. مبارك بالانجليزي شنو؟ بس في النشيد الوطني العراقي من المؤلف مالته؟ مختصاص وطنيه. مختصاص وطنية؟ العقداء الأربعة سامعين بيهم؟ من ضمنهم احنا ثلاثة. احنا ثلاثة بقى. أنا الرابع غير وياكم، أنا شنو غير، لا شنو أنا واقف. محمد سعيد حبوبي. مو بالنجف؟ مية مية ها؟ شنو هي عاصمة الإكوادور؟ ما أعرف. كانت للعراق منذ تأسيسه إلى هذا اليوم عدة عواصم وتبدلت. يا عاصمة؟ ما أعرف. اللي زي دي مش عايزه فتوى، اللي زي دي عايزه تروح النيابه. اليوم الوطني العراقي والله هو يعني اعلامه مو قوي فما نعرف. بسم الله الرحمن الرحيم. رسالة إلى اليوم الوطني العراقي، تعال للإعلام. أنت شنو اختصاصك وتسأله سؤال عن اختصاصه؟ أسأل شو اختصاصك؟ أي اسأل. تعرفين ال implant؟ طبعا. طب اقعد اقعد وكانك مش سامع حاجه، فاهم؟ ال implant؟ طبعا. شو تعرفين عن ال implant؟ يعني بيها هواية يعني أمور. اسمع اسمع تقول وش قاعد تقول انت؟